لاباس عليكم؟ صحيحه مزيانه، كلشي مزيان. البنات شوفوا ليا القميصات ولا القفيطنات هكا بالمجيديل، شوفوا كيحمق، غزالين فنين. شوفوا كيفاش جا في اللبسه ديالو وطويل تبارك الله. غنحاول نختصر لكم ونصور لكم هاد القميص شحال غزال ما شاء الله ما شاء الله. جا بالمجيديل كيحمق، حرير بالحرير، ثوب ياقوت، جا ما شاء الله جا زوين. سلام. شوفوا لي هاد المجيدلات هادو، نبدا لكم بهاد اللوين، قميص بالمجيديل ديالو جا تبارك الله رائع رائع رائع، جا غزال ما شاء الله. شوفوا البنات، شوفوا لي هاد القناديره البنات، جات حتى هي بالمجيديل وكتلبس بلا مشتول، كتجي حتى هي غزاله. والبنات كيفاش كتجي في المجيديل ديالها، بس انا مع بليغة جات الصراحة كتحمق كتحمق، جات ما شاء الله فنه. نتمنى يعجبوكم هاد القنيدرات ويجيكم ان شاء الله زوينين في المستوى. ونختصر لكم دغيا ونصور لكم حتى هاد القميص هذا وهاد القفيطان جا كيحمق، جا غزال حتى هو بالمجيديل ديالو، جا ما شاء الله. هذا بالنحاسي، جوهره بالنحاسي، توب زوين مجدول. زوينة فنيون. غادي نصور لكم البنات كيفاش كتجي في لبسه هكا، فتيحات في الجناب، لبستها مع بليغة، جات صراحة كتحمق فنه فنه. جات في المجدول فيها بالمجيديل ديالو. جا رائع جا رائع جا رائع، جا غزال. تحاولي هنا بصحتكم وراحتكم. شوفوا الفتيحات اللبسه ديالو.